اهلا بالدكتور لو سمحت. طبعا. اتفضل. مساء الخير يا دكتور. ايوه اتفضل. بص حضرتك يا دكتور، انا ساعه ما بنام على ظهري مفيش نفس خالص نهائي، بضطر انام على الجنب كده او على وشي. ده سؤال. السؤال الثاني حضرتك، عندي اخ عنده موضوع مرض الشخير. الشخير حضرتك ممكن تكلمني بيعمل ايه بالظبط موضوع الشخير ده اثناء النوم؟ والشخير بصوت عالي جدا، يعني بصوت مرتفع جدا. هو وزنه زياده يا استاذ محمد؟ لا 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 لا, لا الوزن متوسط، الثمانينات كده. مش وزن زياده، بس موضوع يعني احنا هم بيقولوا مرض، والمرض ليه عمليه وحاجات زي كده، فمش عارف ممكن الدكتور كلمنا عنه. وموضوع انقطاع النفس يا دكتور، انا نايم على الظهر ديت. انا وزني 90 كيلو بالنسبه لي، مفيش وزن برضه. ماشي يا دكتور؟ طيب انا بشكرك يا استاذ محمد. تحت امرك دكتور. هنا بقى هنخش على الكبار. الكبار بيبقى فيه انسداد في الانف، والمريض بياخد نفس من بقه بالليل، وزي ما بيقول الاستاذ محمد ان باجي على جنب، بنام على جنبي ناحيه تشتغل وبعرف اخد نفسي، اجي الناحيه الثانيه تسد وهكذا. دي اسمها الغضاريف. طبعا احنا بنتكلم في الغالب، في الغالبيه العظمى، ان الغضاريف احيانا بيبقى الغضاريف في ناحيه واحده هي المتضخمه، واحيانا في الناحيتين. في الناحيتين طبعا هيجي ينام لازم هيشخر وهياخد نفس من بقه. ودي في مراحل بيبقى ليها علاج، ومراحل خلاص بقى الاشعه المقطعيه بينت ان دي متضخمه وسد الانف وملهاش حل غير العمليه. استئصال جزئي لغضاريف الانف. فهنا لو في كمان التهاب في الجيوب الانفيه او غيره لازم ايه نعالجه. هنا بقى حضرتك احنا بنقول يجرب يحط نقط مناخير قبل ما ينام، وزي ما اتفقنا نقطتين، وبعد نص ساعه الناحيه الثانيه، ويشوف هل دي حسنت الوضع ولا لا. ما حسنتش يبقى لازم برضو اشعه مقطعيه ونشوف نحتاج استئصال جزء غضاريف الانف او لا، او اللوز فيها حاجه ولا لا، او سقف الحلق مترهرر ولا لا كده. طيب دكتور، قبل ما ناخد تليفون استاذ عثمان، خلينا نجاوب على الجزئيه اللي حضرتك وقفت عندها خاصه باللوز. وجود اللوز السليمه عباره عن بتزود المناعه، اما اللوز لو باظت بتقلل المناعه وبتبقى بؤره صديديه، ممكن تعمل مشاكل، سواء مشاكل في الصدر او مشاكل في الحنجره او في العظام، وخاصه الركبتين في الاطفال، او في المعده لانها بتنزل صديد على المعده وهكذا. طيب السؤال بقى، هل شيل اللوز يقلل المناعه ولا يزودها؟ ببحث علمي اتعمل بقاله مثلا نقول 30 سنه، لقينا لما بنشيل اللوز الغير سليمه، نرجع تاني نقول اللوز اللي مش كويسه شلناها المناعه بتزيد. هايل. وفي عالم اسمه والداير، عالم الماني، اكتشف ان في الزور 3 حلقات فيهم غدد لمفاويه تحت اللوز. لما اللوز بتتشال ال3 حلقات اللي فيهم 68 غده لمفاويه دول بيشتغلوا، وبالتالي المناعه بتزيد مش بتقل، لان اللوز كانت موقفه شغل هذه الغدد الليمفاويه لانها فيها مشكله، مش لو هي في حالتها الطبيعيه. الطبيعيه شغاله، عشان بس الناس ما تاخدش الكلام ده وتروح تشيل اللوز عشان المناعه تبقى اقوى. لو هي فيها مشكله، لو اللوز سليمه هي القايمه بالدور. لكن لو فيها مشكله دول خاملين. لو فيها مشكله هتتشال وهتبتدي تشتغل الاجزاء الثانيه اللي هي هتنشط المناعه اللي حضرتك اتكلمت عليهم دلوقتي. وجود لوز سليمه هي بقى قايمه بالدور كله. طيب اللوز باظت مش قايمه بالدور، في بديل ليها بقى، والغدد ديت مش شغاله، مش هتشتغل الا لما اللوز تتشال. اذا لو شلنا اللوز الغدد دي تشتغل تقوم بدورها، فبالتالي المناعه تقوى.